صباح الخير عليكم متابعينا، مرحبا بكم معنا في عدد جديد من برنامج سوق اللي تعودتوا عليه يجيكم يوميا بمنتوجات جديدة راهم كامل معروضين على موقعنا www.souk.dz. نقول لكم دخلوا لهذا الموقع وراح تلقاو ان شاء الله كامل واش راح يخصكم، والمنتوجات والخدمات اللي راهم معروضين كامل راح يفيدوكم. نقول لكم الى حبيتوا تستفسروا اتصلوا بنا على الرقم 023 59 91 82 اللي راهو ظاهر اسفل الشاشة، وراح نجاوبكم ان شاء الله على كامل استفساراتكم، وراح نكونوا دائما في خدمتكم. كالعادة والعوايد اليوم خيرنا لكم مجموعة صغيرة من المنتوجات والخدمات اللي راهم معروضين في موقعنا www.souk.dz. عندنا اليوم nouvel arrivage تاع les trappeurs made in Italy en cuir. نقول لكم فيهم les couleurs وفيهم les pointures، دخلوا شوفوهم على موقعنا www.souk.dz وراح تلقاو ان شاء الله كامل les modèles اللي كاين وراح يعجبوكم، واللي يعجبوه يتصل على الرقم 05 57 02 90 45. نعاود نذكركم بالرقم 05 57 02 90 45، الرقم راهو ظاهر اسفل الشاشة. عندنا منتوجنا الثاني وكالعادة خيرنا لكم un smartphone Galaxy S6 فيه 32 giga de mémoire en très bon état. اللي حاب يشوفوا يدخل لموقعنا www.souk.dz راح يلقى هذا ال Galaxy S6 وراح يلقى بزاف des smartphones، يعني تخير وتختار. نقول لكم اللي عجبوه هذا ال Galaxy يتصل على الرقم 05 41 59 84 57. نعاودوا نذكروا بالرقم 05 41 59 84 57، الرقم راهو ظاهر اسفل الشاشة، هو اللي راح تلقاو عنده هاد smartphone. عندنا تاني قطعه ارض جاية في ولاد سلامه، ولاية de بليده، فيها 230 mètres carrés. اللي راهو intéressé يدخل يشوف الموقع على موقعنا www.souk.dz، راح يشوف الموقع exact وين جاي، ويتصل على الرقم 05 49 87 61 68. نعاودو نذكروا بالرقم تاع هاد قطعه الارض، اللي راهو intéressé يتصل على الرقم 05 49 87 61 68. عندنا تاني une voiture Kia Picanto année 2015، اللي راهو intéressé يدخل يشوفها على موقعنا www.souk.dz. مولاها راهو يقول très propre، ماشية 113,000 كيلومتر، موتور 1.2 essence. اللي راهو intéressé كيما قلنا يدخل يشوفها على موقعنا www.souk.dz، واللي عجباتو يتصل على الرقم 05 50 74 60 68. نعاودو نذكروا بالرقم 05 74 60 68، هو الرقم اللي راح تلقاو عندهم هاد السيارة. نعاود نذكركم متابعينا بلي في موقعنا www.souk.dz راح تلقاو كامل المنتوجات والخدمات اللي رايحين يفيدوكم، وراح تلقاو كامل واش تسحقوا واش راهو خاصكم في موقع www.souk.dz. والكامل استفساراتكم رانا دائما في خدمتكم على الرقم 023 59 91 82. نعاود نذكر بالرقم 023 59 91 82 اللي راهو ظاهر اسفل الشاشة، راح تلقاونا ان شاء الله دائما في الخدمة ونجاوبكم على كامل استفساراتكم. نكملوا مع المنتوجات اللي خيرناهم لكم لنهار اليوم. عندنا un PC portable HP، اللي راهو intéressé يدخل يشوفوا على موقعنا www.souk.dz راح يلقى هذا ال PC portable، راح يلقى بزاف des laptops واحد اخرين، واللي يعجبوه هذا ال PC HP يتصل على الرقم 05 58 72 79 99. نعاودو نذكروا بالرقم 05 58 72 79 99، هو الرقم اللي راح تلقاو عندهم هذا اللابتوب. عندنا تاني des montres Festina، ال copie تاع l'original avec des prix raisonnables à seulement 5000 dinars، très bien fini، يعني اللي يشوفهم يقول original. نقول لكم دخلوا شوفوهم على موقعنا www.souk.dz، واللي عجبوه وراهو intéressé يتصل على الرقم 05 58 71 38 72. 05 58 71 38 72 هو الرقم اللي راح تلقاو عندهم هاد les montres de la marque Festina. عندنا تاني des souris et des claviers avec fil، اللي راهو intéressé وحاب يشوفهم يدخل يشوفهم على موقعنا www.souk.dz، واللي عجبوه وراهو intéressé يتصل على الرقم 07 75 71 22 34 او على الرقم 05 50 57 33 34. نعاود نذكر بالارقام 07 75 71 22 34 او على الرقم 05 57 33 34، هما الارقام اللي راح تلقاو عندهم هاد les souris et les claviers. نقول لكم ان شاء الله يعجبوكم. بهذا نقول لكم متابعينا لحقنا واياكم لنهاية هذا العدد من برنامج سوق اللي كنا خيرنا لكم فيه اليوم هذه المجموعة صغيره، وان شاء الله غدوه ان شاء الله نتلاقاو في نفس المواعيد مع منتوجات جديدة وعدد جديد من برنامج سوق. سلام.